السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ J'espère تكونوا bien. ضربت لي يدي، على بالك ضربت لي يدي كي درتها. معليش معليش، normal. Contrôler روحك. Accident travail. Contrôler روحك. Des maladies. كي راكم دايرين خوتي؟ J'espère تكونوا bien. احنا رانا الحمد لله لاباس، والله في نعمه. توحشناكم كيما توحشتونا. صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ال sujet تاع اليوم خوتي على واحد جزائري دار حاله في فرنسا وفي الحباس، و l'histoire تاعه حاجة bizarre. انا ما غاديش نسبويليكم، ما غاديش نقول لكم شا صرا، تبعوها parce que la fin ما كنتش تقارعوا لها كاع، تخلطت. والجزائري اسمه سفيان. سفيان حنبلي زاد في تولوز من اصول جزائريه. المهم هذا سفيان ملي كان صغير وهو مهبل والديه، خرج على الطريق من صغره، يدير كيما يبغي، يخرج وقت ما يبغي، يتعلم يكمي، يتعلم يدير صوالح كاع اللي مشي ملاح. ولكن كان عنده côté شباب واللي هو كان ذكي بزاف وكان قاري، mais كاع هكا وما تسقمتش الطريق تاعه، على خاطرش من موراها ولا يعاون المروجين تاع المخدرات ودخل في هذا ال domaine. Mais كاع هكا، malgré هذا ال côté اللي مشي مليح، ولكن كاع هكا ونجم يقرا ودا الباك تاعه وراح يقرا في واحد الجامعة في ستراسبورغ، وبالتحديد دار la branche تاع التجارة والتسيير. وراكم عارفين خوتي، التجارة والتسيير من جهة والمخدرات من جهه. كان باغي يولي بابلو اسكوبار تاع فرنسا. من موراها سنة 1995 بالتحديد، أول محطة خارج فرنسا راح لها سفيان خونا. وين راح؟ راح الخيرونة في اسبانيا، وبغاها تكون المحطة الأولى تاعه، تاع اللي يبدا هو يتاجر وهو يكون ال patron كيما نقولوا. وتماك مع الوقت سفيان بدا يمتن بلاصته وبدا يولي انسان اللي عنده قيمه. علاش؟ Parce que العلاقات تاوعه ولاو يزيدوا ويزيدوا مع تجار ومع مروجين من كاع الدول الاخرين، تسمى مع الالمان، مع اسبانيا، مع فرنسا، مع الطليان، مع كاع les pays اللي entourés بهذيك البلاصه، بورتغال تاني، و surtout المغرب، parce que كيما تعرفوا خوتي الحدود تاع اسبانيا داخله مع المغرب. وبدا يمتن خيوطه من المغرب ولا يجيب السلعة من تما ويدخلها لاسبانيا. مع الوقت الكثريات اللي دار اسم ودار قيمه، ولا يدخل 70 كيلو غرام كل اسبوع، سما presque 10 كيلو في النهار تاع فلفله. راكم فاهمين شي الفلفله خوتي وشحال قيمتها؟ 1300 اورو للكيلو الواحد، تسمى 13000 اورو 10 كيلو، تسمى 13000 اورو يدخلها يوميا. شحال 13000 اورو؟ فايت 260 مليون باش تفهموا. وهذه كان غير في البداية تاعه. ودروك غادي نروحوا لكم لحاجة واحدة اخرى كاع، نحكوا لكم على les réseaux تاعه، العلاقات كيفاش دارهم وكيفاش كان يخدم. كانت عنده سلعه شابه بزاف و très demandée. وش كان يدير؟ الفلفله. الفلفله، كان عنده فلفله حمراء. فلفلة شابة. كي ديرها في السلطة تجي حلوه. Donc شا كان يدير؟ كان في اسبانيا يبيعها normal، ولكن لو كان تجيه par exemple demande خارج اسبانيا، سما الالمان ولا البرتغال ولا، كان يضاعف ولا يتريبلي السومه، ثم يضربها fois 2 ولا fois 3. كان ذكي جدا. وكيفاش كان يوزع هذه المخدرات؟ كان يخلي اللي معاه يبيعوها بواسطة البسكليتات باش ما يفيقوا لهمش، ثم ما كانوا يستعملوا ni الواطا ni والو. بسكليتات ما عندهمش كيفاش يكونترولوا la police، يقول لك تشوكوا عطو كاع، ثم بسكليت فوت normal. والاكثريه تاعهم ولا معظم تاع هادو الناس اللي كانوا يخدموا معاه كانوا صغار، ثم بوليسي ما غاديش تجي في راسه يكونترولي واحد صغير في بسكليت ويكونترولي كاميونه فايته الحدود، وكاعكم فاهمين. ولكن واحد النهار حكموه، c'est logique. لو كان ما حكموش لو كان ماناش نحكوا في هاد l'histoire. حكموه في غرناطة ودخلوه لاول مرة في حياته للحبس. ولكن مور اللي خرج، خرج انسان واحد اخر، على خاطرش كان يخطط في الحبس كيفاش يدير ويخطط مخططات جديده. مش عارف شحال قلت من الخطره، مخطط ولا مخططات، المهم. راك في واحد السابعة. هكا السابعة. وموراها راح لواحد البلاصة في اسبانيا toujours اللي يسموها الكوستا ديال سول. Donc تما ريح وقعد يخمم وقعد يقول انا la drogue هذه نخدمها بالكيلو. فلفله ماذا بك. الفلفله راني نتاجر بها بالكيلو، ما خرجتنيش، تما غادي نحبس بالك ولا نستعمل الطن، في بلاصة الكيلوغرام ندير الطن ونولي شو نتسنطح لهم. كان بيني وبين كان بيني يولي بالطن يحبس، اختار طن. ولكن خصكم تفهموا خوتي باللي قلنا لكم السيد ذكي بزاف، ما ماشي غير هكا يقلبها طن يا يجيب كاميونات ويبيع، لا، كل شيء عنده حساباته. شا في واحد البلاصة اسمها ماربيه في اسبانيا، كان داير واحد ال restaurant كبير بزاف. بصح هذاك ال restaurant دايرة تاع فلفله، تاع فلفله. لا، هو كي تدخل واه. Restaurant واه. بصح les arrière-boutiques ولا اخرين تاع الفلفله. صح. ايوا تما هذيك غير باش يكاموفلي. قال كي يلقوا عنده compte bancaire معمر، شا كاين؟ عنده restaurant classe صاير يدخل دراهم، وهي لا، الفلفله هي اللي راهي تدخل. وكانت كاينه واحد la salle مور ال restaurant في دارها، الناس ماشي فايقين لهم، ما كاينش اللي على بالها بلي كاين salle مور داك ال restaurant. هذيك la salle خوتي تاع عراس. وفي العراس يديروا ال plat فلفله. تما خوتي كانوا الكبار تاع المافيا تاع كاع الدول الاخرين يجوا تما باش يديروا les affaires هما وسفيان. يا كان حاجة كبيرة ماشي غير هكا ولا. وبشويه بشوية اسمه ولا يوزن ثقيل، صاي ولا patron كبير في اوروبا كاع يعرفوه. شحال كان من العام تما؟ 40، 50، 23 عام. هذا كاع اللي صرا كان عنده 23 عام. وتما سفيان حياته بدات تحلى بالفلفله. ça y est، الدراهم يدوروا، ال compte معمر، الدعوة هانيه. الحاجة ميمته كاتلها بالدراهم وتقول له ما راك تجيبهم سفيان؟ لا، restaurant ما هيا دعاوي الخير وهي رايحه. ولكن كل حاجة تكمل mal parce que طريق ماشي مليحه. موراها سمعوا عليه وحوسوا عليه و la police داروا صوالحهم وكاع وحكموا سفيان، داوه الحبس. من موراها خرج من الحبس وكان عنده 25 عام. ولا تعرفوا خوتي باللي القصة مازال ما بدات، دروك القصة غادي تبدا، parce que هذه كانت غير شغل كان يدرب، كان يقرا. دروك دخل الجامعة ولا دخل بدا يخدم. موراها راح لفرنسا، وهذه الخطرة la police en personne غادي تعاونه وتاجر معاه المخدرات، la police تاع فرنسا. ما تقلقوش خوتي، دوك تفهموا. ما تقولوش باللي قعدوا ميلود شام يشكلوا علينا، غادي يتعاونوا، غادي يديروا اليد في اليد. في فرنسا زادوا حكموا عليه 5 سنين. ومن موراها من دخل الحبس، واحد النهار لعبها مرض بزاف وطاح لهم تما. donc هما داروا؟ la police حكموه وبغاو يدوه للسبيطار، mais في الطريق نجم يهرب لهم، عاونوه صحابه وعاونوه تاني شوية من la police. ومور اللي هرب عاود ولا لل domaine تاعه وقعد يوسع. فلفله toujours. يوسع في الفلفله. أراضي. أراضي. دار فيرما. فلاحين. جدد وكاع. Donc ولا يبيع الفلفله ولا يتاجر ولا غير يزيد يكبر في القوه، وزاد ولا يهرب للدول الجدد كيما انجلترا وهولندا. ولكن من الكثريه اللي فضح بزاف، parce que déjà هولندا déjà هي مشهورة بهاد الصوالح، سما هو زاد imposa ال marché تاعه في هولندا، alors que هي à la base مطردقه بالفلفله. بالفلفله، كاع الخضره. كاع الخضره. كاع. فلفله. طوماطيس. طوماطيس. voilà. كلشي كاين. كلشي كاع. مين فضح، la police عاودت لقاته وعاودت داته للحبس. مور ما حكموه في اسبانيا داوه للحبس تاع فرنسا، رجعوه لبلاده شغل. وتماك مور شوية عوام دار صحاب الداخل، وموراها خرجوه مؤقتا. ça y est، كمل العوام تاعه parce que كان عاقل بزاف داخل. ومور ما خرج مؤقتا كما قلنا لكم، شا دار؟ دار هوية مزيفه، بدل كاع اسمه، تصويرته، بدل كل شيء. دخل لطنجه في المغرب، قعد تما، تزوج، ولا انسان واحد اخر كاع، وبدا يبيع تما، يبيع غير تما. تما ما بغاش يعاود يولي ال patron كاع، بغا يدور غير تما ويريح à l'aise. ولكن سي سفيان على بالاش راه جاي مسكين، على باله بوالو، هو راه هاني في طنجه مع مرته ووليداته. مسكين، هو كان داخل فلفله، شا دار مسكين؟ ما دار والو. غادي تتفلفل عليه. من موراها في 2009 شاعت واحد القصه. وش هي هذه القصه؟ سموها la Ballena Blanca. العمدة تاع هذيك المدينة تاع اسبانيا وسياسيين و la police و même سفيان تهموهم بواحد القضية ماليه كبيرة بزاف. وهذه التهمة تقول باللي شغل خونوا اسبانيا، خونوا الدولة تاع اسبانيا. وعلاش صرات كيما هاك؟ على خاطر سفيان كانوا عنده علاقات بزاف مع سياسيين و la police، وهما اللي كانوا يخلوه يسمحوا له باش يدير ال commerce تاعه. commerce تاع الفلفله. تاع الفلفله. تاع الفلفله toujours. كانوا خلوه parce que كانوا des fois يدوا شوية فلفله هما. هما تاني. تاني لوليداتهم. إيه، لوليداتهم. Donc شا داروا؟ من المغرب رفدوه ودوه للحبس تاع فرنسا. وتما لاول مرة سفيان و la police والعمده هادو كاع كانوا في كفه واحدة تاع الميزان contre الدولة الاسبانيه. وهنا كان اللي لهم يديروا اليد في اليد ويتفاهموا كما كانوا قبل يبيعوا فلفله في رحبه باش يخرجوا رواحهم من هذه القضيه، على خاطرش هذه كانت كشفه كبيرة بالنسبة لهم. وفي la fin حكموا على سفيان 3 سنين حبس. وهذا الحكم ولا هاد 3 سنين جات مور علاقة تاع سفيان مع la police. ما داروا دي في هذه تحت الطابله، مد لهم حبه فلفله منا خلطوها ميزان اخر، 3 سنين. هنا خوتي خصكم تركزوا غاية parce que هنا القصة وهنا تفهموا كاع كاين. من موراها سفيان ولا جاي مع la police ولا يتعاون معاهم داخل في الحبس. كان كاين واحد السيد سموه فرانسوا تيري. هذا فرانسوا تيري كي كان سفيان في الحبس تاع اسبانيا في 2007 تلاقى معاه نهار من نهارات. جا هذا فرانسوا تيري للحبس وقال لهم ماذا بكم تعيطوا سفيان حنبلي، باغي نهضر معاه. هذا كان سياسي كبير في الدوله. عيط له، جا دار معاه ديك ال réunion باش يهضر معاه زعما. وقال له سفيان est-ce que تنجم تتعاون معنا احنا الدوله، احنا la police، وتجي معنا في كفه واحده، parce que غادي من بعد تتخلط. parce que هذا فرانسوا تيري كان عارف وكان شامها باللي مور عامين 3 سنين غادي يحكموهم كاع في القضية ويخلطوهم. قال له est-ce que تخدم معايا ونولو في رحبه؟ سفيان تما في الاولى ما قبلش parce que شم ريحه ماشي مليحه. قال كيفاش هذا فرانسوا تيري كاع العام contre عدويا، يلحقني وما نكون، ودروك direct هكا بغاني نولي صاحبه؟ هذه كاع ما كاش، كيما يقول لك ما يمكنش. وتيري شغل بغى يسي يلعبها له، قال له شوف، الممتلكات تاعك كاع ردوها لك، دراهم كاع اللي ديناهم ردوهم، غير خدم معانا. قال له والو حبيبي. ولكن هاد الوالو قال له في 2007 ماشي كيف كيف، دعوه تبدلت. ومن موراها كاع كي قضبوه وقالوا له تخدم معنا وكاع، قالوا له نقصوا لك من الحبس. نقصوا لك ال maximum. وعلاش؟ على بالي بزاف منكم غادي يقولوا بصح هادو راهم كاذبينهم، هادو شغل كاع corrompus بيدوهم الحبس، كيفاش هما اللي يحكموا فيه في الحبس؟ parce que هادو مازال عندهم علاقة بلي يحكموا يد واحدة خوتي، تسمى غير هادو نكشفوا اسمواتهم، هذا ما كان. تسمى اللي قاضبين الحبس حباب، تسمى كي يقول له oui سفيان غادي تنقص لعامين ينقص لعامين. اش داروا سفيان؟ عاودوا قضبوا خطره الزوجة كي قلنا لكم رفدوه من المغرب، وهكا اللي طمعوه، قالوا له رجعوا لكم ممتلكاتك ونقصوا لك من المدة تاع الحبس، نعطوك غير 3 سنين. سفيان شادر قبل خاطر عنده وليدات في المغرب والفلفله. وهنا سفيان صاي صارحهم وبدا يحكي لهم كيفاش تتم العملية تاع بيع الفلفله، ولا يحكي لهم كاع كيش تبدا، كيش تنزرع الفلفله، كيش تخرج، كيش تتباع، كيش تكونتاكتي الناس. عطاهم كاع الريط كيما نقولوا حنا الريط، لوهارنا نقولوا الريط، الريط زعما كيما نقولوا حلبهم ورا لهم كاع شي كاين. غير باش تفهموا، اللي كانوا يحاربوا ويكافحوا ضد المخدرات كانوا معاه وينشروا في المخدرات. الفلفله اخويا، الفلفله. النفاق مورا هادي ما كانش، شغل هذا هو stage التالي. ولا تعرفوا خوتي بلي كاع هاد الصوالح هو اعترف بهم ما عندهاش بزاف، صافي عوام قليله مور اللي كملت كاع هاد القضيه، كاع تحاسبوا كيما نقولوا. وقال لهم بلي كان كل يوم يوميا يستقبل اكثر من ست ضباط فرنسيين، وهاد الضباط كانوا مختصين باش يكافحوا المخدرات، وكانوا يعرضوا عليه باش يخدموا معاه ويتاجروا معاه ويهربوا معاه المخدرات من المغرب لفرنسا، وهما يكافحوا، normalement يكافحوا هاد الحاجه، هما كانوا يديروا فيها. تجي تفهم تحير. donc شا كانوا يديروا؟ كانوا يهضروا مع البلدان اللي حداهم، اسبانيا وبلدان واحد اخرين، وكانوا يقولوا لهم اعطونا المخدرات تاعكم. الفلفله، الفلفله. الفلفله تاعكم باش نخدموا بها. الا تعرفوا بلي la police عندها الحق باش تحكم المخدرات وتخدم بها، باش تحكم الناس اللي يبيعوا المخدرات. زعما نجيب انا بوليسي نرده civil نقول له هاك هاد المخدرات روح بيعها، غير باش نحكموا شكون هذا اللي راه يوزع لنا في المخدرات. alors que لو كان طلع شكون اللي راه يحكم في هذا وشكون اللي راه يحكم في هذا، تقعد يطلع تخرج في اللي رسل البوليسي روان تفهم. donc قالوا لهم كيما هكا، هاد البلدان كانوا يعطوهم المخدرات، la police كانوا يحكموا هاد المخدرات. c'est vrai يستعملوا 10% باش يديروا l'enquête تاعهم، و90% كانوا يبيعوها ويدوا الفائده. ولكن اللص الكبير والشيطان الكبير كاع تاع هذه القصة شكون؟ فرانسوا تيري، هو اللي كان يدير هاد les affaires وكان يخطط وكان يدير كاع هاد الصوالح. ولكن مع التالي خصكم تفهموا بلي سفيان كاع هكا وما طاحهمش كلشي، parce que عاودوا دخلوه الحبس. فرانسوا تيري وراه دخلوه الحبس. الحبس. ما كاش زعقه، وبالك كاع دروك اللي راهم حاكمين مازالوا يديروا هكا وهاك، ما على بالناش، الدعوة كاع flou كاع. انا خوتي وحتى لدروك مازالهم في الحبس، بالك منا على العوام غادي يخرجوا يعاودوا يقلعوا في الفلفله، حنا بالك نقولوا لكم شا صرا ولا بالك نخدموا معاهم، بالك. بالك غادي نزرعوا شوية فلفله. بالك انا بغيت فلفله، انا نموت عليها. المهم خوتي j'espère تكون عجبتكم l'histoire تاع اليوم. راكم تشوفوا بلي انا نجيب لكم des histoires شابين بزاف، parce que انا نحوسوا كاع نهار نحوسوا في انترنت. اللي عجبته l'histoire يقول لنا في les commentaires. تهلاو في روحكم خوتي، خطيكم من الفلفله. الفلفله تاع بصح مليحه، بصح الفلفله. ما فهمتوا زعما انا كاع الفيديو حنا نقولوا فيها. donc voilà، تبقوا على خير خوتي، نتلاقوا منا على 70 عام ولا 12 mois، هذه شحال ما قلناهاش. c'est vrai. voilà. تهلاو في روحكم خوتي، تهلاو في روحكم خوتي. تهلاو. تهلاو في روحكم خوتي. تبقوا على خير.